الرسالة هي يعني مثل ما قلنا لكم من فاتن نجيبه الغاضي، بتقول لكم الرسالة على امل ان تبهجكم هذه الرسالة وترسلوا بسمه على وجهكم. حاولوا ان تبقوا اقوياء والا تفقدوا ان شاء الامل. الله. سوف اصلي لكم دائما واساعد بقدر الامكان. عندك. نحن نتشكر هولندا، ونتشكر مساعدتها للشعب السوري وموقفها العظيم، ونحن مشكورين كثير انتم، الله يعطيكم العافية، ونترجى انه دائما تتفقدونا يعني بالعمل المنيح اللي بيساعدنا، وانه انتم تكونوا مبسوطين مننا كمان بنفس الوقت. We're so thankful for the Irish people and what they've done so far for us, and we hope they'll always be by our side. And God bless you.